مرور الوقت الناس ابتدت تدي أهمية أكبر وأكبر للكونسبت أو المفهوم وراء أي عمل فني بيتقدم، سواء كان عمل سينمائي أو إعلان أو عمل من الفنون التشكيلية أو حتى عمل موسيقي أو عمل أدبي. طب ليه الكونسبت بقى بيتصدر معايير تقييم الأعمال الإبداعية دلوقتي؟ ويعني إيه conceptual art أو conceptual design؟ أصل الحكاية ورا الموضوع ده من الأول خالص هو موضوع حلقة النهاردة، فيلا بينا في رحلة عن الconceptual art. بعد كارثة الحرب العالمية الأولى كان في اتجاه كبير جدا في المجتمعات الغربية معاكس ومضاد للقيم الروحية والجمالية في الوقت ده كرد فعل على الأحزان اللي سببتها الحرب دي، فالدمار والموت لحق بملايين من الناس. والفنان عموما الطبيعي ان هو يكون مراية وانعكاس للمجتمع بتاعه، عشان كده في الوقت ده هنلاقي ان فنانين مشهورين جدا زي بيكاسو، فلاديمير تيتلين قدموا أعمال اتسمت بريدي ميد. المصطلح ده بمنتهى البساطة معناه ان الفنان كان بيجيب ادوات احنا بنستخدمها في حياتنا اليوميه العاديه وبيعملوا بيها تكوينات وبيقدموها كاعمال فنيه خالصه. اول واحد ابتدى يقدم اعمال بالشكل ده كان مارسيل دوشامب. الاستاذ ده جه سنه 1917 قدم عمل فني مجسم اسمه ذا فاونتن لجمعيه الفنانين المستقلين باعتباره عمل فني مجسم، وهو في الحقيقه العمل ده كان عباره عن يورينال وعليها امضاء. طبعا لجنة الفرز قالوا له يا عم اللي انت عامله ده، فرفضوا عرض العمل بتاعه فاستقال من الجمعية. الجميل ان العمل ده سبب صدمة كبيرة لعدد كبير جدا من الناس، مش علشان هو لا مؤاخذة يعني لا، علشان هو عمل جاهز. يعني مارسيل دوشامب استخدم حاجة موجودة احنا بنستخدمها في حياتنا اليومية، وكل اللي عملها ان هو وضعها بزاوية مختلفة عن الوضع الطبيعي للاستخدام، وحط عليها امضاء عبارة عن الحروف الاولى بتوقع ان هي تكون باسم اللي صنعها في الاساس. دوشامب بعمله ده طرح سؤال مهم جدا، يا ترى ايه اللي ممكن نعتبره فن وايه اللي احنا ما ينفعش نعتبره فن؟ لو انت فكرت فيها شوية هتلاقي ان الموضوع منطقي جدا. ساعات كتير ممكن نطلع قيم جمالية وفنية كويسة جدا من اعمال ملاش علاقة بالفنون التقليدية. يعني مثلا انت ممكن تفتح الدولاب بتاعك تلاقيه متنظم بطريقة معينة تحس ان هو عمل فني، او ممكن تلاقيه متنعكش بطريقة معينة برضو تحس ان هو عمل فني وممكن تطلع منه قيم جمالية. من خلال العمل ده اشار دوشامب بوضوح الى اهمية الفكرة حتى ان كانت صادمة في العمل الفني، وابتدى فن جديد يظهر وهو الفن المفاهيمي. الفكرة هي المفهوم اللي بيتبنى عليه أي عمل فني. صحيح لو طبقنا المبدأ ده هنلاقي إن أي عمل فني منذ بدء التاريخ لغاية دلوقتي أكيد كان ليه فكرة، ولكن لما نيجي نشوف الأعمال الفنية اللي اتقدمت مثلا منذ عصر النهضة لغاية نهاية القرن ال19 هنلاقي إن الأعمال دي اهتمت أكتر شيء بمحاكاة الواقع والتجسيد بدرجة كبيرة جدا. ومع التطور العلمي الهائل في القرن ال19 هنلاقي إنه ظهر مصطلح الفن الحديث بعد كده، فهنلاقي إنه ظهور مدارس زي التأثيرية والتكعيبية والوحشية وغيرهم من مدارس اهتمت أكتر بفكرة الأسلوب عن فكرة التجسيد ومحاكاة الواقع. فكانت كل مدرسة كان ليها قواعد بتجمع عدد من الفنانين كانوا بيقدموا أعمال كانت كلها بيتم إنتاجها بنفس الستايل. ومع مرور الوقت والحرب العالمية الأولى والتانية ابتدى الفكر ده يتغير، فكل فنان بقى هو عبارة عن مدرسة فنية مستقلة، أفكاره هي اللي بتحركه، أفكاره دي اللي بيأثر فيها بشكل كبير جدا خبراته المتراكمة وحياته اليومية وتفاعله مع الناس كل يوم. وهنا هنلاقي الفن بيتحول واحدة واحدة من الأسلوب إلى الفكرة أو المفهوم. أول واحد استخدم لفظ conceptual art هو الكاتب والموسيقار هنري فلينت سنة 1961. فاستخدم اللفظ ده عشان يعرف الأعمال الفنية اللي بتقدم الفكرة وبتبقى هي البطل في العمل الفني. فكتب في مقالة ليه وقال: الفن المفاهيمي هو الفن اللي تعتبر فيه الفكرة هي المادة الأساسية للعمل الفني. وكمل كلامه وقال إن مفهوم الفن المفاهيمي هو تحويل مادة العمل إلى أداة لتوصيل الفكرة الأساسية. فالفن المفاهيمي يعتبر مرحلة من النشاط العقلي، والفنان بيستخدم العمل الفني كأداة لتوصيل الفكرة. هنا هنلاقي المعنى بيتضح إن في الفن المفاهيمي تعتبر الفكرة هي البطل،
هي العمل الفني، والعمل الفني المادي هي الأداة لتوصيل الفكرة. كلام ممكن يكون فلسفي شوية، اتلخبطتم؟ طيب هقول لكم معنى الكلام ده ببساطة. هديلكم مثال. لما نيجي نقارن 3 أعمال فنية سينمائية مشهورة زي اكسباندبلز وفورست جامب وانسبشن، هنلاقي ان كونسبت الفن المفاهيمي هيبتدي يبقى واضح لما هقارن ما بين ال3 أعمال دول. فمثلا هنلاقي ان فيلم الاكشن الاول اكسباندبلز مبني بالاساس على ان احنا بنجمع ميجا ستارز مشهورين في العالم كله. مش مهم القصة، مش مهم ايه الاحداث، بعض الاحداث يعني نعديها ما نقفش عندها كتير، المهم ان احنا هنقعد نتفرج على ضرب كتير وفنانين احنا بنحب نتفرج عليهم واحنا بنحبهم من زمان. لكن القصة مش مهمة خالص. هنا هنلاحظ ان العمل ده مبني في الاساس على الشخصيات دي لو احنا استبدلناها بشخصيات تانية حتى لو ان كانوا ممثلين اقوى واشطر، العمل الفني هيروح ومش هيبقى ليه اي قيمة. اما بقى لما نيجي نبص على العمل التاني وهو فيرست جامب، هنلاقي ان هو حاول يوازن ما بين الفكرة والمفهوم بتاع العمل والقصة بتاعته والاداء الرائع لكل فريق اللي نفذ العمل ده، وطبعا على رأسهم توم هانكس. اما الفيلم الثالث انسبشن لكريستوفر نولان، هنلاقي ان البطل الاساسي للعمل هو الفكرة. ازاي ممكن شخص ينتقل ويدخل في حلم شخص تاني ويأثر في العقل الباطن بتاعه وبالتالي يأثر على القرارات اللي هو بياخدها. هنا هنلاقي ان فكرة العمل وقوة السيناريو هي البطل بتاع العمل الفني. يعني ببساطة بغض النظر عن الأداء التمثيلي الرائع ليوناردو دي كابريو، لكن لو أنا شلت الممثل ده وحطيت أي ممثل تاني في العمل نفسه في نفس العمل ده، خلاص طبعا هجيب واحد برضو كويس بيعرف يمثل وكل شيء. هل هنا هلاقي ان العمل باظ زي اكسباندبلز؟ لا، هنلاقي ان بطل العمل الفني هو الفكرة برضه هتفضل هي الفضلة. عنصر الابهار الرئيسي في العمل ده هو الفكرة بتاعته. اما في الاعلان الموضوع ابتدى في الستينات. طبيعي مع مرور الوقت هنلاقي ان كل افرع الفنون هتبتدي تتأثر تدريجيا بالفلسفة اللي موجودة في المجتمع في نفس الفترة الزمنية. فهنلاقي واحد انجليزي اسمه بالارد ابتدى في الستينات ينشر عدد من الاعلانات الكونسبشوال المزعجة جدا في عدد كبير جدا من المجلات الاوروبية. الاعلانات دي كانت غامضة ومش مفهومة، كان اللي يشوفها كان دايما اكتر حاجة بيفكر فيها هو الراجل ده عايز يقول ايه. ومن هنا نفهم ان الاعلانات المفاهيمية هدفها الرئيسي هو استفزاز عقول الناس، وبيتحول التصميم الى وسيط لإثارة الجدل والنقاش أو إلى طرح قضايا إنسانية أو مجتمعية حساسة أو إحداث صدمة لدى الجمهور أو لفت نظرهم لقضية معينة. وبما إن هي بتخاطب العقل وبتستفزه، فبتخلي المشاهد في حالة تفاعل مع التصميم حتى لو التصميم ده اختفى من قدامه. يعني حتى لو الشخص عدى خلاص بيفضل العمل بيأثر فيه وبيفضل الشخص ده في حالة تفاعل مع التصميم اللي هو شايفه. وهنا هنلاقي ان التصميمات المفاهيمية بتقدم الفكرة عن الاسلوب. فمش مهم ان يكون التصميم بيستخدم تقنيات تصميمية متقدمة او متنفذ وبيتعرض باستخدام ادوات او شاشات او وسائط تنفيذ مبهرة، على قد ما المهم ان تكون الفكرة فعلا تقيلة وتأثر في الجمهور بشكل اكبر. طبعا نيجي نتكلم عن الفنانين التشكيليين اللي اشتغلوا في الفن المفاهيمي، هنلاقيهم كتير جدا. فمثلا في الستينات هنلاقي جوزيف بايس كان مفتون بالفن المفاهيمي، وكان عنده فكره الخاص اللي سماه بالنحت الاجتماعي. فاعتبر المجتمع ككل شكل من أشكال الفن، كل فرد فيه ممكن أن يؤثر في العمل الفني بتاعه. ففي سنة 1982 وفي أثناء مشاركته في معرض دوكيومنتا السابع اتسلم 7000 قطعة من حجارة البازلت، حطهم على شكل سهم بيشير لشجرة من البلوط، وقال محدش يشيل ولا حجرة واحدة إلا لو هيزرع مكانها شجرة من البلوط. كانت النتيجة إن المجتمع استجاب وتم زراعة 7000 شجرة في مدينة كاسل بألمانيا. وكانت فكرة العمل هنا إن 7000 شجرة دول أثر حي ممكن نشوف تطوره مع الزمن وتغيره. أما الحجارة فهي صامتة لا تتغير إلا بإن احنا بناخد منها مع الوقت فبتقل. وهنا هنلاقي التناسب في التكوين بين الجزئين دول دايما في تغير. أما الفنانة شيرين نشاط فهنلاقيها في التسعينات
قدمت أعمال مفاهيمية كتير جمعت ما بين الفوتوغرافيا وفنون الفيديو والكتابات الشعرية والقصائدية الفارسية القديمة، زي أعمالها نساء الله اللي جمعت ما بين مفهوم الأنوثة في شكل المرأة في صورها الفوتوغرافية وفكر الأصولي الإسلامي للثورة الإيرانية في شكل كتابات شعرية. وعلى الرغم من نزعتها النسوية إلا أن هي ما استخدمتش الجسد العاري، بل العكس خبته ووظفت فكرة الحجاب أو الشادور الفارسي أو الإيراني للتدليل على أهمية الهوية من الجسد، وعبرت عن النزاع القائم ما بين الجسد الأنثوي والسلطة الذكورية الشرقية. وغيرهم فنانين تشكيليين مفاهيميين مشهورين جدا زي جوزيف كازس وسولي وات، وشرقيين هنلاقي خالد حافظ وبشار الحروب ووائل شوقي. على الرغم من كل الإيجابيات اللي قلناها في الحلقة دي إلا أن الفلسفة المفاهيمية كان ليها بعض السلبيات من وجهة نظري اتمثلت في بعض الأعمال اللي لما الواحد بيشوفها يقول يعني إيه الجنان ده؟ إزاي أقدر أعتبر الأعمال دي أعمال فنية أو أعمال مفاهيمية؟ زي الأستاذ اللي جاب مرايات قاعد يكسر فيها طول النهار، أو اللي جاب موزة لزقها على حيطة بسكوتش، أو اللي باع وثيقة عمل فني مخفي مش موجود. كل دي من الأعمال أثرت من وجهة نظري بالسلب على رؤية الناس للفن التشكيلي. في النهاية بنفهم إن أي عمل فني هو عبارة عن تفاعل ما بين الفكرة ووسائط التنفيذ المختلفة، ولكن حين تتصدر الفكرة المشهد وتكون هي العامل الرئيسي المؤثر في الجمهور، ساعتها بس نقدر نسمي العمل ده بعمل مفاهيمي. سلام.